السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien. مازلنا toujours مع ال problème تاع l'incissage تاع ال broutage. Bon، الاخ هذا اللي راهي عندنا الطوموبيل تاعو deux fois يعاود كي démarrer، c'est la même chose، وهي la panne تاعو simple. هاي ليك ها la panne، الناس ما تكاكلاش، راني نعاود فيها pour la millième fois. هاي ليك la panne وراي، la fourchette تحفر لداخل. هاي la fourchette تحفر لداخل، تحفر هنايا. ها شوفوا، هاو kit d'embrayage جديد هذا، ها kit d'embrayage ها جديد. هاو ليك LuK هذا، ركبوا له LuK يبروتي. انا سكت الطوموبيل يبروتي. ها شو la butée كيفاه stop، شوفوا la butée كيفاه تجي لداخل، تجي داخل بلاستيك. شوفوا ها تجي لداخل بلاستيك. كي تنحط هنا même l'embrayage تاعك ما يجيش ثقيل. كي تنحط لهنايا كاين l'appui وفيها support لداخل، ما تنحطش الحديد في الحديد. هذه راهو الحديد ياكل في بعضها. الا كنت تشوفوا لداخل، ها شوفوا، هاي قريب تنتقب هذه. شوفوا la fourchette هنا، c'est pour ça راهم يخرجوا يبروتيو. Bon، حاجة واحدة اخرى، جيت نمونتي guide butée، شد لي تليفون هكذايا باش نبه خاوتي، نبههم مليح. جيت مونتي guide butée شريتها، شوفوا joint speed تاعها، شوفوا يزغد، شوفوا هذا فيتي الزيت. ردوا بالكم، كاين les guides butées لا يدوروا مدرحين. شريت Corteco français، هاي لي كي تجي تمونطيها vérifie joint هذا الا يزغد وما يزغدش، دير لها شوية سيليكون هنايا. وكي تجي تمونطيها كاين rondelle، بالك برك تنساها. هاي لك la rondelle، بالك تنساها في ال guide butée القديمة هذه، des fois تنساها تولي la butée، تولي ال boîte تولي تشونتي. هاي لك ها هذه guide butée، هذه ال rondelle تجي هنايا هنا، ومن بعد guide butée هنا، de préférence دير شوية زيت لداخل باش joint يجي بلاصتو، من بعد تمونطي guide butée هكذايا. هذه obligatoire عليك تعاودها. هاي جو بال boulon تاع 11 3، هذه مفروغ منها. دوك نوريكم la référence kit d'embrayage اللي رانا نمونطيوه واش نعاودو ما يخرجش يبروتي، parce que شحال من واحد راه صرف دراهم pour rien. هذا راه صار deux fois kit d'embrayage، جانا من مليانه، راه صار deux fois kit d'embrayage، او يعرف طوموبيلتو. على كل حال معنا في la page، يعرف طوموبيلتو، عاوده واقف فيه وهرج je crois ولا deux fois ويعاود فيها ما نجحتلوش. وهي la cause c'est bien la butée، la fourchette. ها هاي ليك نمونطيو guide butée لهنايا، ومن بعد نوريكم واش نديرو حنا. Kit d'embrayage رانا مونطيناه جديد، هذه هي guide butée مفروغ منها، رانا مونطيناها. هذه نعاودو نرجعوها السيد، جديدة جينا نركبوها ما عجبتناش، نعاودو نرجعوها له. شرينا Corteco français، c'est bon c'est bon، الدور هكذا c'est bon. هاي اللي كيما قلت لكم، هاي vérifier لقيت ال joint هذا شبي يزغد هكذا، الا لقيت joint spi هكذا يزغد عرف غير ما كان تركبها. هاو kit d'embrayage تاعها واش 750. هاك. لا، 800 750. سهل، هيا خليها عندك ولا كلش. غدوه ان شاء الله. هاي هيا صح ان شاء الله عيط لك. هاو les kits d'embrayage la DW 40 عنده. اشري تاع نفطال، اشري تاع نفطال. هيا صح يكفوا. هاو les kits d'embrayage راكب، ها 730. غدوه ان شاء الله. هاو kit d'embrayage 730، ها il suffit guide، عنده guide تاعو. وراه ال guide الزرق هذا، اعطيني guide زرق نوريهم باش هاوليك باش centrer. ها يجي مع kit d'embrayage، des fois ما يجيش دات نافيكي كيما هذا تمونطيه وتقيدي به. هاوليك référence تاع ال kit، هاوليك ها وراهي référence هذه، هاي ها هاي référence. ها ما كان زعما يقول لك ال LuK ما يبروتيش منها، هي تعاود كلش وتعاود حاجة في الاصلي تنجح لك خويا. هذه تاع اللي تخدم وتعاود هذه واحد ما يقبلها، لا عندكم ما تقبلهالوش. ما فيها l'essence، ها هاي عندنا وحده essence، انا نعاودها في kit d'embrayage. ها شوفوا la butée تاعها، ها شوف اسمع، ها هذه كتحت en panne، ها même guide butée نعاودو. هذه la fourchette généralement، هذه la fourchette généralement ما تروحش. ها شوف تاع l'essence ما تروحش، تاع الديازل تروح. ها مازال جديدة لداخل، ها مازال بالبلاستيك بيض، ها même هنايا ما تروحش، ها ماهيش مطراسيه بزاف. هاوليك kit d'embrayage تاعها نحيناه، وهاوليك l'origine تاعها، ها 849 يدير 12000 دينار ولا ماشي خسارة خويا. ما يزيد حنا ال principe تاعنا ماشي واحد يعاود deux fois، يعاود deux fois غير في باطل. هاو kit d'embrayage تاعها، هاو kit d'embrayage. اذا تركب حاجة ماشي l'origine تقول ما نجحتليش، شد لك التليفون. هاو ليك ها في l'origine، هاي la butée تاعو، ها هذه la butée نزيدو لها شوية la graisse باش تعيش plus longtemps. هذا واش كاين، ماشي حاجة sorcier ولا فيها علم كبير ولا لازم يكون عندك bac plus 3 باش تنجح لك ولا. هذا واش كاين خاوتي، يشوف تعاود l'origine تعاود guide butée. السلام عليكم و bonne journée، صحيتو.